السلام عليكم حبيبات ديالي الكبيدات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده ان شاء الله يا ربي. وكاع داكشي اللي كنتمناو في قلبكم في خاطركم، كاع داكشي اللي كنتمناو ان شاء الله يحقق لكم ربي. وادعوا ان شاء الله يترفع علينا هذا الوباء ان شاء الله يا ربي، وترجع عندنا المياه مجاريها ونرجعوا كي كنا ونرجعوا حياتنا كما كانت. المهم الحبيبات ديالي ما بغيتش نطول عليكم في هذا الفيديو. هذا الفيديو الحبيبات ديالي بغيت نشاركه معكم، وبغيت نقول لكم على الفيديو كليب اللي خرجت، صراحه الفيديو كليب اللي خرجت والسبب علاش خرجت هذا الفيديو هذا. جيت نشاركه معكم في هذا الفيديو هذا. بالنسبه لذاك الفيديو الحبيبات ديالي، انا الصراحه ماشي الدومين ديالي ديال الغنى، هما انا ما عمرني ما غنيت، ما عمرني حتى في الدار زعما ما كانتش عندي هوايه ديال الغنى، ما عنديش زعما. انا الهوايه ديالي التمثيل، الهوايه ديالي في لاكواف، تعجبني زعما شي حاجه نصنعها بيدي الحمد لله. مي الغنى ما عمرني ما فكرت فيه ابدا، وهذه اللي فكرتني في هذا الفيديو كليب هذا، واللي خرجت لي اللي دارت لي هذا التفكير هذا ديال الفيديو كليب اللي باش خرجته الاخت ديالي سليمه قزينه. هي اللي قالت لي لمياء علاش ما تخرجيش فيديو كليب على حساب الناس اللي كتنتقدك واللي كتقول لمياء قصيره، لمياء ما زعما شنو تدير هذه زعما اش بيديها بحال باللغه ديالنا الدارجه، اش هذه اش غدير كاع، هذه كي دايره، هذه قصيره، هذه انا فريمون قصيره، انا فريمون صحتي على قد الحال، ولكن ربي اللي خلقني ربي بغاني هكا زعما ما كاينش. الحمد لله ربي اللي تيخلق وربي اللي تيصور، ماشي العبد استغفر الله العظيم اللي غادي يصور او شي حاجه. المهم الحمد لله واخا قصيره واخا صحيحتي على قد الحال، الحمد لله تنكافح في الحياه وتنبادر الحياه باش تنوصل داكشي اللي بغيت. والحمد لله بالصناعه ديالي بزاف د الحاجات، اي حاجه الحمد لله ربي موفقها لي، وزعما اي حاجه الحمد لله واصلها باذن سيدي ربي. وعندي العقيل، عندي التفكير، كنفكر، عندي ليديدات اللي الحمد لله تنخرج بهم شي حاجه تنبتكرها بيديداتي، الصناعه ديالي في يدي الحمد لله. في صنيعتي اي وحده جات لعندي تنصايب لها، ما عمرني ما لقيت مشكل مع الناس. اي حاجه تنصايبها في الدار او شي حاجه على حساب الكواف ديالي في الصالون ديالي تيعجبهم. انا بغيت نوصل هذا الفيديو هذا او سميتو هذا الفيديو كليب اللي خرجت على حساب يا الحساده يا هذه ما خرجتوش انا جميع ديال الناس، بالعكس انا خرجتو على حساب واحد 5% او 6%، المهم ما كاملاش 10%، حيت 90% الناس كتبغيني كامله. والحمد لله انا باش عارفه الناس اللي كيبغيوني واللي تيحترموني وبزاف د الحاجات. الحمد لله سيدي ربي تنخرج في الزنقه تيعجبني الحال، تنتلاقى الزنقه، تنتلاقى لي فان ديالي تيبغيو يتصوروا معايا، يقولوا لي لمياء داكشي اللي كديري في القناه ديالك زوين، تنشوفوك في مواقع التواصل كاع كاملين اللي كتحطي لا في الانستغرام لا تيك توك لا في اليوتيوب. الحمد لله يا ربي داكشي تديري قناتك زوينه، الحمد لله ما تندير شي حاجه اللي فيها عيب. تنشارك معكم النهار ديالي، تنبغي نشارك معكم الحياه اليوميه ديالي، تنبغي نشارك معكم لمياء كما هي، كما تتكون في الدار، كما كتكون في الزنقه عادي، ما عنديش مشكل. ماشي ضروري نكون دايره مكياج او نكون مصنعه شي حاجه باش عاد نبان عندكم، بالعكس انا كنبغي نبان طبيعيه عفويه شعبيه، ماشي شي وحده متكبره او شي وحده. الحمد لله راه الناس كتلقاني وتيحطوا لي كومونتيرات وتيواصلوا معايا في الانستغرام او في الواتساب وتيقولوا لي لمياء سبحان الله العظيم كما كنشوفوك في مواقع التواصل كنشوفوك طبيعيه، ما كتصنعيش، ما كديريش شي حاجه اللي مهم هكا ولا هكا، المهم تتباني طبيعي، تتهضري معانا عفويه شعبيه. بالعكس انا بحالي بحالكم. علاش الناس تقولك هذه قصيره، علاش تتلبس هكا، علاش تتلبس على هكا؟ واحد النقطه بالنسبه للبنت اللي كتلبس شي حاجه بنت طويله عاديه تتلبس القصير هكا، ما تقولوا لاش هذيك علاش تلبس القصير، شتي وحده قصيره علاش تلبس قصير، علاش تلبس المزيره، علاش تلبس هذه، علاش تلبس عاديه. وهنا اللي الناس كتنتقد خوتها، بالعكس خصكم تبانوا طبيعيين.
صافي كي شفتو وحده طويله لابسه قصير او لابسه مزير، راه بحال شفتو وحده قصيره لابسه. وهنا فين عندكم خلل في عقلكم. ماشي انا تنقول هادشي لجميع ديال الفئات، انا تنقول هادي بالنسبه للناس اللي كتنتقدني واللي خرجت عليها داك الفيديو كليب ديال راني خدامه بدراعي الحمد لله، ويا الحسادة اش بغيتو بيا. زعما اش تتفكروا فيا انا؟ شوفوا شي حاجه اخرى. واش انا اللي كنبان لكم؟ انا حطيت داك الفيديو وكاين اللي تيقولك اش من صوت عندك، واش هذاك صوتك ديال الغناء او هادي؟ انا عارفه راسي ما عنديش صوت ديال الغناء، وانا هذيك ماشي المهنه ديالي ديال الغناء او الدومين ديالي ديال الغناء. انا داك الفيديو خرجته باش نضحك ونبين للناس بلا علامية اي حاجه الحمد لله بقدر سيدي ربي تنقدر نوصلها، وماشي زعما بالاراده سيدي ربي وبالقدره سيدي ربي هي باش نوصل لذاك الحاجه. راه ماشي بالسيف عليا او ضد شي غادي نوصل لذاك الحاجه، بالعكس انا باراده سيدي ربي والحمد لله اي حاجه كنديرها راضي عليا فيها سيدي ربي ومسخر لي فيها سيدي ربي الحمد لله. اش غنقول لكم؟ لمياء مازال صغيره الحمد لله، عندها شي حاجه في الحياه الحمد لله. ما تنعرفش نحضر الناس، ما كنعرفش ندي بهذا او هذا، الحمد لله تنخدم بدراعي. تنجيب طرف الخبز حلال بدراعاتي، وهذه ديتات واخا على قد الحال. المهم تنجيب شي حاجه اللي بدراعي وتنكافح في الحياه. ومهم الحمد لله هازه راسي اللي ما نقدرش نقول مالين دارنا او الوالده ديالي الله يخليها لي يا ربي. اما الوالد ديالي توفى الله يرحمه ويجزي عليه، توفى مني كنت صغيره. اما ان شاء الله دابا الحمد لله تنهز مسؤوليتي. المهم ماشي شي حاجه كنديرها زعما خايبه او هادي الحمد لله تنكافح بحياتي، تنكافح بدراعي، تنخدم بدراعي، ما تنديرش شي حاجه اللي خايبه. ومهم بغيت نوصل لنا هذاك الميساج ديال داك الفيديو كليب، انا وصلته على حساب الناس اللي كتنتقدني. وباش نقول لكم واحد الحاجه، داك الفيديو كليب اللي خرجت بالنسبه للناس اللي كتبغيني ما قالوش شي كلمه خايبه، زادوا تواصلوا معايا في الانستغرام وفي الواتساب. والناس اللي تلاقاوني في الزنقه حكت عليه في داك الفيديو شويه في طوندونس، قالوا لي يا لمياء هذاك الفيديو اللي خرجتيه زوين بزاف، وبنتي بنتي عفويه وزعما وبنتي بالله الناس بالله راكي قاده براسك وكتكابابل كي تيقولوا بالدارجه كابابل وتتكافحي في الحياه واخا صغيره واخا هادي. انا بينت لكم داك الفيديو بالله لمياء. انا بغيت نوصل لواحد النقطه اللي كاع الناس اللي قاصر القامه اللي قصار او فيهم شي اعاقه، راه ما بقاتش الاعاقه في الجسد، راه بقات الاعاقه في العقل ماشي في الجسد. راه العقل اللي عندنا فيه سبحان الله العظيم بالدارجه موسخ، اما حنايا راه الحمد لله. بغيت نوصل الناس اللي كاملين قصار او اللي فيهم شي اعاقه، راه ما تتحبسش تماك الدنيا، بالعكس راه كل واحد وعطيه ربي كيصرف في حياته. ما خصكمش نتوما تحبسوا او ديروا في راسكم لا انا ما نقدرش ندير هادي، انا ما نقدرش انا ندير هادي، انا قصيره انا هادي ما نقدرش. بالعكس لا، خصكم انت باغي شي حاجه او باغي شي حاجه تقول باراده سيدي ربي راه غادي نوصلها. المهم ما بغيتش نطول عليكم في هذا الفيديو هذا. انا هذا الفيديو هذا كليب خرجتيه بالنسبه للناس اللي كليكم انتقدوني، وكنبغيكم انا كاملين وبغيت نوصل لكم بالله لمياء. راه كاع الناس اللي كينتقدوها او اللي ما تيبغيوهاش كتبغيكم، وكتبغي كاع الناس اللي كتبغيها لا داخل الوطن لا خارج الوطن. كنبغيكم بزاف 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 وكنحماق عليكم. ومرحبا بالناس اللي دخلوا عندي جداد، ومرحبا بالناس اللي عندي قدام، وباي باي عليكم.